الله عليكم. المهم الاخوان، ما نكذبش عليكم، اقسم بالرب حتى اليوم عاد جبرت واقيلا شي جوج المؤثرين ولا ثلاثه، والله ما كندخل لهاد العالم تستوكا بالتليفون دابا ساعه. عاد جبرت شي جوج الناس ولا ثلاثه راه غايب المهم شي تشواقيله ولا شكون الياس المالكي كيهضروا على اش، قال لك المغرب الجزائر بالفيزا، المغاربه باش يدخلوا الجزائر بالفيزا. اوكي، هاديك عرفتي هاد النقطه علاش عمل السي تبون ولا ما عرفتوش؟ انا غنقول لكم علاش. حيتاش اي جزائري كيجي للمغرب كيعمل فيديوهات وكيشكر المغرب بالتطورات ديالها المهم بكلشي ديالها، بالكرم باي حاجه، بالمباني بالبنيه التحتيه بكلشي كيشكر هادشي هذا. اي جزائري كيجي على ديك الشيء بغا هو، حيتاش حنا اصلا المغاربه. واش عمرك شفتي شي مغربي في الجزائر بكل رجوله سائح في الجزائر مغربي كيصور لك الجزائر كيقول لك الجزائر احسن من المغرب؟ ما كايناش، باقي ما شفناهاش. هذه اول حاجه. ثاني حاجه، ما كرهش يعني باش حتى الدوله ديالنا ديال المغرب قبل 2025 زعما حتى هي الفيزا باش الجزائريين ما يجيوش يتفرجوا في المونديال وفي كاس افريقيا. عرفتوا علاش؟ حيت الا جاو الجزائريين يتفرجوا في كاس افريقيا غيعرفوا باللي الرئيس سي تبون كاذب عليهم في اي حاجه كيقولها، وباللي المغاربه ماشي بحال اللي كيتوقعوا. هذه اهم حاجه واول حاجه السي تبون مركز عليها. ما خصوش يجيو في 2025 لكاس افريقيا، حيتاش عارف غادي تصدم، حيتاش عارف الجزائريين ما غاديش يرجعوا له للجزائر، وغيرجعوا كيحاربوا النظام الجزائري، حيتاش غيرجع خصهم النظام بحال النظام المغربي بكل رجوله. باش نهضروا نيشان في المنطق، هذا هو الواقع، وهذا اللي كيخاف منه الحاج تبون. هذيك الشيء من الفيزا، وحنا ما نديروش الفيزا.